Bonjour bonjour، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. انا لاباس الحمد لله. اليوم رانا رايحين نحوسوا الحق بلاصة جديدة مانيش عارفتها، انا ما رحناهاش من قبل. قال لي صابها شغل صابهم دايرين genre كيما publicité في ال WeChat، كيما نقولوا ال Viber تاعنا هكا، واحد l'application هنايا WeChat، صابهم دايرين publicité. قال لي راهم دايرين بلاصة يحوسوا فيها. انا رايحين ونديكم معايا الا صبتها شابه. شوفوا انني نهضر هكا على اساس اني رايحة ندير فيديو، الا صبتها شابه يعني نفيلمي وندير فيديو، الا صبتها ماشي شابه ما كان لا كون فاهمين. هيا من بعد كي حنا رانا رايحين نحوسو النور يطيح، oui الدعوة كي خضرا ورانا في جوا. وين يا محبوب الجماهير، كل خطره تسقسوني عليه. قول ماما، قول 你好، صح، قول hello، قول، تقولش والو ما بغاش. Bon نوريكم غير à peu près هكا هنايا هذه الدخلة، والداخل ما نقدرش ندير vidéo je pense parce que راهم دايرين la musique بزاف، كيما على بالكم la musique ممنوعة في اليوتيوب. ماما اي مني يا روحوا نحوسوا، هيا مني. ماما تبغي هذو المناظر الطبيعية هكا. سمامو صدام، قيس لي بوسه، قيس لي بوسه. يتلف كاع، يتلف كي نولي نفيلمي فيه. هذا هنايا قال لك بكري كان دكتور، وكان شغل مشهور بزاف، يعرف يداوي، كان مشهور. مهم كان قال لك اي مرض يداويه، ما لا داروه كيما اله. وهما الاله على بالكم يجيبوا له الماكلة. شوفوا هنا معطيلو المعلبات، ماكله مبلعه بها بال sachet، قرعه ما، هما يحطوا له الماكلة. وهذيك باش يحطوا الدراهم هنايا كيما شحيحة، شحيحة normalement هذا هنا هذه البلاصة زعما باش يتهلاو كاع. Voilà دايرين له، يحطوا الورد، يحطوا لكم عارفين هما. ايوه وهنا حتى كنت رايحة ومن بعد شفتها هنا، هما يحرقوا العنبر، عندهم واحد العنبر هايل ريحته شحال شابه. المهم عنبر، يحرقوا العنبر للاله. واحد المرة انايا جيت نشري العنبر للمولود، مولد النبوي، جاي نشري العنبر، عجوزتي كلاتني وما كانتش تفهم، ما كنتش نعرف نهضر معاهم هذاك الوقت. عجوزتي كلاتني ما تشري ما تشري، ولا تقول لي لا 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 هذا تاع هكا، دير لي هكا زعما تاع هذوك اللي صلوا تاع البوذيين، تقول لي هذا ما تشريهش، حسبتني مانيش عارفه. ولا تقول لي هذا تاع البوذيين ما تشريش، ودير لي بيديها هكا زعما كيف هي عبدو ما تشريش. وانا نقولها ايه هاني عارفه، بصح حنا عندنا فن نحتفلوا هكا. والو، ما خلتنيش نشري العنبر حتى شريته par internet. قالت لي هذا تاع العبادة زعما، خلتنيش نشري. Tu vas où? شادية. هذه الداخل بصح ما قدرتش، مسحت غير هذه شوية parce que الاخر راه شوفوا ما قدرتش نفيلمي الداخل. شتا شتا بيه. Attention, hein, doucement. هذه c'est quoi؟ هذه فارغة. اسمها معبد هذا ولا كيفاه؟ وقال لي حديقة، ظهرت معبد. أنا شفت غير الإله تاعهم مصدر في الديار. وين هالدار اللي كنت فيها أنايا؟ كنت منا في هذه، صافي نروحوا لهذيك الكبيرة نصيبو. كيما نهار رحنا لبيكا، بصح فما ما كنتش ندير في اليوتيوب. حنا لبيكا رحنا لهذاك غوغون القصر تاع الملكي. كل هذه ذيك تاع شحال من، هذه فن آلهة عندهم تاع شحال من يد. شنو تكونوا شايفينها؟ صح هذا دايرينو غير موقع سياحي parce que مبلعينهم كاملين، مش تاع عبادة تاع صح. وهذا شتاهو؟ هذا ثانوي ومازال مشتوش. فان واحد الحياة تاعهم اله صار يتبان غير كرشو منا. المهم هذو وين يحرقوا لهم، mais الفوق على ما مشي يبانوا لي الفوق. شوف منا هكا ما يبانش، ما يبانش، ما عرفت علاه. انا راني فيلمي صدام غير سليمان راه عاسو. هيا انا رايحين، bye bye. شوفوا المنظر تاع هاد الشجرة اللي مورايا معلقين فيها هاد الصوالح، je sais pas تاعهم. شوفوا وليدي عشقو يقيس الحجر في الماء ويلغاو هكا ويقول لي بلق، ماشي بلق هو يقول تشق، زعما الحجرة كي طاحت دارت تشق، ويرفد حفنة ويقول لنا كاع نقيسهم لازم كاع نكملهم. ها جزائري ولا مش جزائري؟ في الحق والله لا تعلمها ما عند واحد الدراري هنايا. ها وين هي واحد الباب واحد اخر، بصح ال problème مش كاتبين en anglais. شوفوا هما بالنسبة لل ماي كويدي، هما بالنسبة للغة تاعهم شحال جايين مزيرين، يموتوا على اللغة تاعهم. شوفوا انه مسخه، mais النور يطيح. شوفوا النور يطيح وشوفوا المنظر كي شباب. شوفوا المنظر تاع هاد البركة كي شابه. زعما هنا يقعدوا يتجمعوا. صدام مع واحد وقعد. هادو من تاع العاب راني parce que كنت نلعب. دوك نوريكم شو كنت نلعب. هذيك فانا كاينه لهيه un jeu، دوك نروح نلعبو، بصح الا بغا يفيلميني. او كاينين des jeux من هايلين. Je vais voir. انا لعبت في هذه. شوفوا هنايا، شوفوا هنايا، دوك نوري لكم. راني عيانه بالخفايد. شوفوا هنايا دايرين هاد العفسة هكا كيما ال roule، ما كيما نعيطوا لها حنايا. وهنا دايرين هادو polystyrène وفوق الماء، شغل كي تعفسو هكا ماهيش عايمه، شغل ماهيش ثابته، صافي ما تقدرش تمشي هكا. Du coup دايرين هذه تشد فيها وتروح تمشي فوق هذا حتى لهيه. ماهيش ساهله تاع الصح، ماهيش ساهله، parce que هذا يولي هذه هنايا تولي شغل تدوح بيك، mais علامة بس تحس روحك شغل درت sport، لازم تمشي rapide باه تكملوا. المهم انا لعبت فيها، رحت وجيت وعاودت رحت. Dragon لهيه عندهم، وين تروحي تلقاي dragon. Dragon قال لك غير خيالي، غير اسطورة وصاي. انا نبغي التحواس هكا، ما على باليش شكون كيما انايا، mais انا ما نبغيش تاع les bâtiments والزجاج partout، ما نبغيش هذوك ودوك نطيحات السحاب وكاع. نبغي هكا malgré عيينه parce que كبيرة ومازالت راني شاكه تليفوني يديشارجا وما نكملش، mais bon parce que كبيرة بزاف. شوفوا انا راح نروح حتى لهيه، شوفوا. وفي الطريق كاين محطات وكل محطة فيها صوالح زعما تما، مانيش عارف. عجبهم صدام راهم دايرين به. هاي تقول لهم عينين مو شحال كبار. شوفوا هذه البحيرة كامل دايرين فيها الحوت، يا سلام. كلهم دايرين دوك الزوارق هذوك هنايا، كيف حتى ما داروهمش غابوا لهم، parce que البحيرة مش كبيرة، الله اعلم كبيرة يا رايحة كاع من لهيه. كلهم دايرين لنا دوك الزوارق هنايا نركبوا فيهم هكا ونجدفوا ونديروا التجديف. كاش نهار نقولوا يدينا كاش بلاصة فيها التجديف، هنا ما كاش غير الطبيعة هكا وتمشوا على رجليكم. اللي قالوا لي انتقدوني في الفيديو تاع اللي مشيت فيه بزاف وقالوا لي مشيتي بزاف، هما هنا عندهم tellement la Chine كبيرة شغل يمشوا، هما ما يركبوش في البيس بزاف وهكا. المهم والفين يمشوا اصلا، يبغوا يديروا sport et tout صافي يمشوا بزاف. انا جاتني normal هذيك، ومع البلايص شابين والمناظر هكا طبيعية وكاع ما تحسوش باللي مشيتو. Du coup شوفوا التحواس هنا كيفاه دايرين لهم غابه، هذه غابه complètement رايحين نطلعوا حتى لغادي الفوق. المهم فيها بزاف بزاف. ها راهي واحد الطريق هنايا، كم شايفين هنا واحد الطريق فاني يطلعوا فيها. المهم كاين بزاف وين تبغوا روحوا، mais ما كان لا هذوك الصغار طوموبيلات لا والو. نزيد نكمل لكم. انا يعني بغيت الجماعة، انا شغل في منظر كيما هكا normalement كون درت ال live، mais يعني باغي ندير غير vlog. قلت لكم شفتوا هذوك اللي وريتها لكم، هذيك ها راهي فوق هذاك شغل كيما هوتيل، كيما اوتيل صغير. Yes he follow this before. كيما اوتيل صغير، وكاينين بزاف هذوك الناس اللي يجوا هنايا يحوسوا شغل يقدروا يباتوا فما علامة. كون مشي جينا ساكنين حنا شو ساكنين غير هنايا حد هذه، نقولوا كاش نهار نجوا نباتوا هنايا. شوفوا دايرين لهم الطاقة كامل زجاج، تخيلوا ترقدوا وتشوفوا هاد الغابة كي طلوا من الطاقة. شوفوا شوفوا كم تشوفوا الطاقة كامل زجاج، شغل نتوما راقدين تشوفوا هاد الغابة، يا سلام علامة. No show me this. الأماكن اللي فيها. Show me other. You open it. هذه الماكلة. هنا يديروا les compétitions. شوفوا شوفوا علامة l'ambiance. أنا نموت على حاجة تاع ambiance. أنا راجلي الجماد نيشان ال sérieux يقطع. We go from here. Okay بقى. نقول له كاش نهار نخلو ولا نجيبو صدام معنا، علاه نخلو صدام، نجيبو صدام معنا ونجيو نباتو هنايا، دارنا كاينه وحنا نباتو في لوتيلات. شي هبال ها طحونا هنا، هما يطحنوا السوجه، طحونا اللي يطحنوا up of course. هما كاتبين بلي هذه une salle تاع ال volley-ball، بصح هي فيها غير خردة. شوفوا خردة ball، même pas ball، خردة حيوانات، خردة نحاس. هالحيلو صار يتسلق يتسلق يتسلق. داديشي les escaliers، وليدي يعيط لهم داديشي، زعما دادش دادش كيما كان صغير نقولوا دادوش، حفظهم يعيط لهم داديشي. ça y est descends descends descends، هيا هيا. راني سامعه منا الماء، normalement كاين الماء، بصح هما متامنوهمش وكيديروا المؤثرات الصوتية زعما باش يخلوك تحس. هذوك يعلقوا في الشجر les haut-parleurs هذوك les baffles ويديروا مؤثرات صوتية. mais هذه صح الماء هنا normalement يجي منا ال son راه هنا. انا حسبت الماء راه يسيل هنا، mais non ما كاش. قلت لكم يديروا مؤثرات صوتية يعلقوهم في الشجر، تسبوا هكا des baffles هكا صغيرين كيما واقيلا راني وريتهم الساعة كي كنا في ذاك المعبد، ويديروا موسيقى هكا خفيفة، الموسيقى اللي راهم باغيينك تسمعها. صافي ما تامنش فيهم، لاشين كل حاجة مطرافيكيه، حتى الصوت يطرافيكو، حتى التحواس يطرافيكوه لك. صوت الحيوانات يطرافيكو. هادو الزواوش ما تحسينو، هادو زواوش حقيقي. غير هو سكتو، غير هو راه لاهي معاه، مش عارفه كيف حتى مازال ما قاليش هيا فوتي لوليدك راكي هي غير تصوري. جينا نحوسو ما جيناش بها تصوري، بصح ما يقولوش هنايا. تخيلوا راني مع رجل عربي ولا به ما نقولش جزائري، خياتي ولو الهجومات لا تعد ولا تحصى. كون جا رجل عربي يا سيدي عامة، راني ننفيتي في الاشقاء العرب. جا رجل عربي ونفيلمي انا، ندير هكا فيديو، ندير vlog، وهو يشوف، هو يعس الطفل زعما. هيا رايكم قولوا لي اش تيدير. ها هو الماء هنا تنين دايرين. هذه منا نديكم تشوفوها شابه، مازالت الطلعة بعيدة. الا كمل لي التليفون الله هذا ال vlog راح يجي فيه نص ساعة، بالك نقص منه. مهم شوفوا انا هذو المناظر اللي نبغيهم، كون نصيب نقعد هنايا، نقعد زعما نقعد نشوف هكا، نقعد يعجبوني هذا المناظر انا. روعة روعة روعة. شوفوا جيت نتصور زعما مع المنظر، وصلت باللي وجهي بدا يبان عليه التعب، parce que رانا صاي بديت نبان خلاص، نبان ورانا عينا. مهم عينا من الصوت تاعي كانت بانت، mais هنا بدات تبان في وجهي، شغل راني نبان بلي راني مرمده. مهم جماعة التصاوير ماهمش يخرجوا شابين parce que شغل مظلمة الحاجة، الضو موش داخل من كثر الشجر partout، شغل الضو موش داخل مليح، التصاوير ماهمش يخرجوا لي كامل شابين. ملي دخلنا ما تصورت تصويره شابه. Bref رانا طالعين، هما راهم غاد قدامي وانا راني رايحة تسلق الجبال اليوم. كيف راح تجبنا صدام معنا؟ Normalement خلوه عند عجوزتي، عجوزتي مناها نخلي لها صدام. هذاك النهار تقول لي روحي انا نطيب لك الماكلة وانا ندير كل شيء، خلي لي صدام برك، وانا ما بغيتش نخليه بزاف. مناظر هايلة معينة صاي، شو خرجه كيما هذه كاع مش تاع vlog. صدام خرج كيما انايا، بالك يبغي هاد المناظر. شوفوا هنا، شوفوا الماء كي صافي، بصح وين راه يروح؟ نشوفوا راه يروح او يسيل من هذوك التشققات. هنا دايرين تعريف، حنا خاطينا اللي يعرف يقرا يترجم منا. يعجبوني هذوك اللي يطاقوني في الفيسبوك يسيبوا حاجة شينويه ولا يقولوا لي ترجمي لنا، نقول لهم يا ولادي انا ما نعرفش نقراها وراني نعرف غير نهضرها. This what the 12 month Chinese month. هذو الشهور تاع la Chine، الشهور تاع la Chine هذو مصنوعين بواحد الحجر هنا معروفة بهذه البلاصة، الارض اللي رانا نمشوا عليها كان مصنوعة هكا، يسموه jade. صايرو شتو كيما حنا نقولوا المرجان عندنا، شو المرجان عندنا تاع القاله غالي، شغل هو جاي مرجان بصح غالي. هذا الحجر صار له كيما هكا، وهذه البلاصة اللي نسكنوا فيها حنايا مشهورة به وجاي غالي. شغلو هنايا المناطق السياحية هذو كاملين يصنعوهم بهم. حنا انا les bâtiments اللي ساكنين فيهم حنايا الاسم تاعهم على اسم هذا الحجر. صافي عندنا les décorations فماك مصنوعين بهذا الحجر، بصح ماشي الحقيقية، شغل شوية مزيف. كيما هذا باين بلي ماهوش حقيقي 100%. This isn't 100% jade, real jade. Pas bien quality. هذا قال لكم زعما pas bien quality، كيما قال لكم هو يخلط الهضرة. Pas bien زعما مخلط، المهم مخلطين. Rabbit. Rabbit. هذو هما الشهور تاعهم. المهم راهم حتى لهيه، ما نقدرش نكمل حتى لهيه. النو راهي طيح و malgré الشجر راهي تلحقنا النو. Bon. هذا العود have horse. تخيلوا عندي 50 ملايين هنايا في la Chine، ما نعرفش الشهور تاعهم. ما نكذبش عليكم، انا ما نبغيش la Chine. باك تضحكوا عليا، انا ما نبغيش la Chine وما نبغيش الثقافة الصينية، malgré راني عايشه فيها mais ما نبغيهاش. انا كاع ما كنتش دايرة في بالي باللي نتزوج في la Chine ولا نروح la Chine. مانيش من محبي الثقافة تاعهم ولا، mais انا متعايشه. هذا le singe اني متعايشه معاهم. هذاك le coq اللي ملهيه، ما على باليش. المهم ما نعرفهمش انا شتاهم الشهور تاعهم، نعرف غير بعض الاخر، ونعرف باللي راجلي زايد في شهر الارنب. المهم احنا حصلنا هنايا النو راهي طيح، صبنا هذه، خزنا فيها. كي كنا جايين الناس عارفين، تلاقينا مع الناس هابطين، حنايا لا طالعين، الناس عارفين بلي راح تطيح هابطين، حنا كملنا زعما حنا ساجين. شوفوا الفرق بين كي دخلنا وكيف هرانا، parce que كنا نمسحوا دروك كاع، النوشم خدنا وكاع خماري قلعت المساك باش نغطي به صدام parce que راه لابس demi-manche والنو كانت تطيح. المساك تودر لي. ها انا راجعين دروك، انا راجعين على سعدنا. المهم، شوفوا الفرق، شوفوا الفرق بين كي جينا جايين وكي رانا رايحين. كنت حالة سليمان تيكو كاع مشمخ parce que نرفد صدام وطلعت نجري، هو كان عيا déjà parce que كان شادو، شفتو كي كنا طالعين انا فيلمي هو كان شادو، انا رفدت صدام وطلعت نجري لهذيك هذيك الدار الصغيرة، وهو كان عيان طلع غير حبه حبه، تشمخ كاع، تشمخ كاع تريكوه. ومهم صدام ما نكذبش عليكم، نحيت خماري وغطيتو به، déjà خماري راه كاع مشمخ، نحيت خماري وغطيتو به صافي ça va. صدام ما تشمخش بصح حنا تشمخنا. المهم رانا هابطين تحويسه كي دايرة تاع التمرميده. انا زهري ونعرفوا جزائرية كيفاه. انا خايتكم في عز الصيف بصح طيح النو عندها شحال، عندها واحد نقول لكم واحد السمانه ولا واحد 10 ايام ما طاحتش. كي جينا نحوسو طاحت، دارت حاله من زهريه، من زهري. Enfin ماشي غير انايا، شغل لقينا الناس بزاف هنايا mais bon. المهم كون تشوفوا بهاني قابضه خماري، طارت، نشكر في روحي طارت، طار لي بعدا نوري لكم، بعدا نقربها لكم في المونتاج. بنقوشه هذوك اللي يجوا عندهم ال vis. المهم قبضت بها ça va، قبضت لي شوية خير من كان هكاك. المهم كان مهبلني دخله ما على باليش. From here. لا لا قال لي منا. هاي هاي هنا وين قالت له زعما تاع دراري يلعبوا، حنا رحنا نشوفوا من الغدا الاثار، باش يجيبني هنايا هي الاولى، داني الاثار تاعهم انايا. عجبو التاريخ تاعهم. المهم صبت واحد التعليق والله غير هدرت عليه. صبت وحده قالت لي راكي تعاندي في وحده مغربية في بريطانيا، سوبريميتو mais normalement كون ما سوبريميتوش. ومن بعد normal، ومن بعد مغربية وعانتها normal. انا المغربيات نموت عليهم وناجحين، ومعطيت لهم في اليوتيوب ناجحين، وانا نتبع المغربيات بزاف في اليوتيوب. Ça veut pas dire ما نتبعش الجزائريات، نتبع المغربيات بصح ماني نعاند في حتى وحده. انا ما نكذبش عليكم، انا نعاند ريما بيوتي، نبغيها نموت عليها، ريما بيوتي اديكت نبغيها نموت عليها. مانيش كيما هي وما واقيل مانيش راح نكون كيما هي، mais الا قلتوا لي كي تعاندي في هذيك ايه parce que هي تقول bonjour bonjour، انا نقول سلام سلام، ديتها عليها بهكا ريما. Coucou، هذه ديتها عليك، الا شافتها ما على بالي بلي مش راح تشوف كاع ريما، كاع مش سامعه بيا انا. المهم à part ريما ما تقولوا لي عاندتي حتى وحده، وريما نعاندها في bonjour bonjour كي راكم هذه انا نقول سلام سلام كي راكم، سرقتها عليك ريما parce que نبغيك، هذا مكان. Mais حاجة واحدة اخرى ماني نقلد في حتى وحده، وكاع الا قلدته normal normal، يعني انا ما عندي حتى مشكل عادي. ايه هو نقلد وشافيها وشافيها، يعني ما فيها والو. المهم الواحد يسيي ينجح. يا درا كي جيتك كنتي حاسبتني نقول لك لا لا مانيش نقلد كاع normal هذه، وما نعرفهاش هذه المغربية اللي عايشه في بريطانيا، من نحوس عليها راهم قاويين ابن عمي، جزائريات راهم partout، مغربيات راهم partout، رانا قاويين déjà، انا راني parmi eux، رانا قاويين. Alors شي قدني نعرف كاملين، mais نحوس عليها باذن الله مغربية في بريطانيا. المهم هذه هي، قلت لكم معليش الواحد يعاند، mais انجحوا برك عنده معليش، كيف يقولوا عنده ما تحسدش هكا، عاند وما تحسدش. المهم انايا مانيش زعما نهضر فيها هذه المغربية اللي قلتي لي عليها ولا، mais نحوس عليها ان شاء الله باذن الله، وندخل عندها ون commenter لها نقول لها قالوا لي راني نعاند فيك، ولا اختي هذه اللي تعرفيها كي تشوفي فيا نعاند فيها commenter لي قولي لي la chaîne تاعها نروح ندير لها abonner بن عمي، هذه اللي راني نبان كيما هي. على كل حال قلت لكم انا ما تقارنوني بحتى وحده، قارنوني غير ريما Beauty Addict، ان شاء الله نولي كيما هي. شوفوا المنظر، ها هذا ما يستاهلش تصويره كيما هكا ونحطها في الانستغرام، يا الهي يا الهي كي شابه. المهم دوكا نصورها كاع ما تخموش، نصورها ونحطها لكم في الانستغرام. Abonner، يا نسيت ما قلت لكمش، هذه اللي موش داير لي abonner يدير لي abonner، ولا عجبكم الفيديو ديروا لي j'aime وديروا لي follow في الانستغرام. وهذا مكان، شوفوا الزجاج والمراية يصوروا هنا باينة، يا عمري شابه، بصح كيف يصوروا؟ ما عنديش حتى الالهام، الله يحفظ الواحد ما عندوش حتى الالهام باه يصور، صاب المنظر داير هكا ما عندي حتى الهام، نكذب عليكم ما عنديش، ما عندي حتى idée باه منا وقيله ما يصوروش. موراها ما كان والو، تعطيكم الفكرة باللي موراها كاين، اللي موراها ما كان والو. هنايا je pense خماري طار عاد طارت، je pense يديروها، شفتو هذوك التصاويري تاع العرس، ما باليش لا شفتوهم ولا ما شفتوهمش، كيما التصاويري تاع العرس je pense يجوا هنايا المتزوجين يجوا هنايا يتصوروا، je شوفوا على اساس يتصوروا هكا. بصح انا راني مبهدله تبهديل، خماري عاود طارت لي هذه العفسة، صافي ما نقدرش نتصور هنايا. هي normalement يلبسوا هذو شغل تاع كتان باه يطلعوا فوق هذا تاع الزجاج، mais انا normalement يلبسوا هذه باه يطلعوا هنايا باش زعما الزجاج يبقى هكا شباب، mais انا محسوبتكم طلعت هكاك حتى لحقتني المراة تجري، لا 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 قالت لي يلبسوا باه يتصوروا هنايا، وانا كنت دخلت هكا قالت لي معليش زعما صابتني اجنبية، قالت لي معليش معليش انتيا معليش. المهم هنايا هادو flamants roses، شوفوا كي شابين ماهمش يبانوا لكم، mais دوك نصور معاهم ولا نصورهم. او نسيت التصويره اللي قلت لكم تاع الانستغرام، دوك نجي. المهم رانا رايحين، راه يطيح النو ثاني. المهم بعدا نسيي parce que فيلميت بزاف، على بالي بلي يجي الفيديو طويل، صافي نسيي نقص هكا ونحط لكم vlog صغيور. هذا مكان، دوك نقول لكم بقاو على خير ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. بسلامه.